الأعزاء، مرحبا بكم في الجزء الثاني من الدرس ديال الحركة الموفمون. فهاد la deuxième partie on verra la vitesse moyenne وغادي نشوفو la vitesse instantanée ou le vecteur vitesse. Donc la première partie la deuxième partie il y a la vitesse moyenne ما يسمى بالسرعة المتوسطة. Donc السرعة المتوسطة هي V qui est égale à D sur delta T. شكون هي V؟ هي la vitesse moyenne كاين l'unité ديالها هي mètre par seconde la seconde moins 1. La distance est en mètres et la distance et delta T هي المدة الزمنية. نرمزوليها في السيستم international par seconde. Donc D هي la distance parcourue, donc il y a la distance parcourue par le point M. Donc il y a un point mobile أي point مثلا جسم تحرك من هذه المنطقة حتى لهذا المكان، من هذا المكان حتى لهذا المكان. دونك في خلال واحد المدة زمنية ديال تي اللي هي شكون هي في الحقيقة اللي هي تي، وهنا مثلا تي بري هي دلتا تي هي تي موان تي تي بري موان تي هي دلتا تي، وخلال واحد الجسم يقطع واحد المسافة دي خلال مدة زمنية. هذا هو المعنى ديالها. C'est-à-dire la distance parcourue par un corps mobile pendant un delta، واحد دلتا تي اللي هي الحقيقة اللي هي مثلا تي بري موان تي، داكور، ولا تي ان موان تي زيرو ولا تي دو موان تي ان خلال واحد المدة زمنية، داكور. غنشوفو دابا في الحالة ديال ان موفمون ريكتيليني. الموفمون ريكتيليني شفناه في الحصة الماضية هو فاش كيكون عندنا المسار أو لا تراجيكتوار سي اون دروات. دونك في هاد الحالة كنرمزو في تيغالا دي سور دلتا تي. خلال هنا دي شكون هي دي؟ هي المدة الزمنية، دي هي المسافة المقطوعة هي دي، و تي هي هادي. يعني اش كتقصد هاد تي هادي؟ يعني واحد لانترفال دو طون كيقصد بها، يعني شكون هي في الحقيقة ما هي إلا نقولو بأن دي تيغالا دي لا ديستونس سور تي بريم موان تي، داكور. دونك بوغ ان موفمون كيرفيني، دونك شكون هو ان موفمون كيرفيني؟ هو موفمون اللي كيكون ما كيكونش على شكل اون دروات بحال فهاد لوكا هذا. دونك هاد لوكا دونك لو موفمون كيرفيني توجور كيعطينا واحد داك لا تراجيكتوار كتكون بحال سو فورم دان ارك، داكور. دونك في هاد لوكا كنديرو دلتا لا فيتاس مويان هي مثلا ام مع ام بريم، وكنديروها سو فورم دان ارك، داكور. هنا سو فورم دان ارك يعني واحد قوس على شكل قوس سيغ دلتا تي. دلتا تي توجور هي كتكون مثلا تي، وهنا ف تي بريم. دونك هذه هي الريلاسيون اللي عندنا، داكور. اون باس ا لا فيتاس instantanée. Donc pour la vitesse instantanée, la définition, donc la vitesse instantanée c'est la valeur de la vitesse à l'instant t. قصدو به يعني واحد السرعة يسمى السرعة اللحظية. السرعة خلال واحد الفترة زمنية قصيرة. اش كتقصد هاد القصيرة؟ كتقصد بيان بواحد دو انترفال دو طون اللي كنسميوهم دو طون. كنقصدو بها يعني جوج فترة زمنية صغار. واحد كان مثلا pour vous expliquer مثلا ناخدو un certain point. un point هذا شكون هو مثلا البوان تيغالا هنا ام 4 هنايا. دونك حنا شكون اللي خصنا واحد اللحظة قبل منه واحد اللحظة بعد منه. مثلا هنا ام 3 وهذا ام
M5. اش كنقصدو لهنا في اي شكون هي لا فيتاس انستون هي ام اي. اش كنقصد ام اي موان 1 هنا يعني مثلا خدينا على ام 4 ام 4 موان 1 هي ام 3 يعني كنقصدو من هنا حتى ام اي بلس 1 يعني ام 4 بلس 1 هي ام 5 يعني اش كنقصدو بهاد لي هي ام 3 ام 5 هاد نقصدو لها نقصدو هاد ام اي يعني ام هادي هي المسافة ام 3 حتى ام 4 ام 5 بلوتو. وبالنسبة للمدة الزمنية كنحسبو لها مثلا هادي تي اي بلس 1 هادي يعني مثلا تي 5 نقصدو بها هنا تي 5 وهنا تي 3 يعني تي 4 موان 1 هي تي 3 كنقصدو بها هنا اش كتعطينا دو طو. دونك بوغ هاد لا غولاسيون هادي دونك لا فيتاس انستونتاني هي ام اي موان 1 ام اي بلس 1 سور الدلتا تي ديالنا هي كتكون ما بين كتقصد بها دو طو. شكون كنرمزو لهاد المسافة الزمنية هادي هاد المدة الزمنية كنرمزو لها ب هادي طو وهادي طو. اش كنقصد لنا شحال من طو هنا دونك تيغرا دو طو. بوغ نعاودو نكتبو لا رولاسيون دوطر مانيير دونك هي ام i moins 1 mi plus 1 sur 2 temps. D'accord. Pour vous expliquer, on a un exemple là, le cas d'un mouvement rectiligne. Alors, l'enregistrement, l'enregistrement fait plusieurs positions. Le point M, il est mobile وخدام مجموعة ديال الأماكن. خدا بدا من M0 M1 M2 M3 M4 M5. اش كيجمع بين هاد هادي عندنا هاد لي بوزيسيون هادو عندهم لو ميم انترفال دو طون هنا. دونك المسافة المدة الزمنية قطعة من M1 حتى من M0 حتى M1 هي طو والمسافة الزمنية بين M1 و M2 هي طو والمسافة بين M2 و M3 هي طو. دونك حنا اش كيختلف هنا كيختلف هنا لا بوزيسيون يعني ديك المسافة بين M0 مع M1 و M1 مع M2. عطانا هاد لونجسترومون هاد الطابلو هذا قلنا la position ديال M0 مناش من M0 حتى M5 وعطانا هاد لي ديستونس هذا. Considérons l'enregistrement calculer la vitesse à l'instant T1. غادي نحاول نخدمو هاد T1 هذا نخدمو هنا سي فاسيل. دونك بالنسبة ل V اش غنسميو هاديك V نسميو V1 فوالا V1 كويتيغال بالنسبة لينا هي M1 moins 1 و M1 plus 1 sur حنا اش كنلاحظو بين M1 و M0 شحال عندنا كنحطوها دو طو مباشرة. هنا شحال كتعطينا هادي هي اش كتعطينا هادي M1 هي M0 M2 دونك المسافة ما بين M0 و M1 كنلاحظو هنا من M0 ل M1 شحال كاين هنا 1,5 10 بويسونس موان 2 متر. وبالنسبة بين M0 و M1 عندنا 1,1 10 بويسونس ستادير هنا بالنسبة ل M0 حتى ل M1 عندنا هادي زائدة هي 1 هي 2,5 دونك سير دو طون qui est égal donc V ديالنا est égal à 2,5 10 puissance شحال 10 puissance moins 2 sur عندنا دو طو. الطو شحال عطانا في الطو est égal à 20 ملي سكوند 60 عندنا دو طو c'est-à-dire 120 ملي سكوند هي 10 puissance moins 3 دونك هنا شحال نردوها غنديرها 12 ونديرو هنا moins 120 نديرو هنا moins 2 pour bien simplifier كتعطينا 2,5 sur 12. غادي نشوفو غادي نديرو الكالكول ديالنا دونك 2,5 divisé par 2,5 divisé par 12
Donc, est égal à 0,208 qui est égal à 208 mètres par seconde. La seconde moins 1. إذا بغينا نديرو واحد لا كونفيرسيون هنا غتعطينا 2,08 10 puissance moins 1 mètres par seconde moins 1. D'accord. تقريبا نقدرو نديرو هنا لا ماجوراسيون هنايا بالنسبة لينا هنا تولي 21 تولي 2,1 ولا شحال بغيتو تكتبوها لي كريتير سيونتيفيك. دونك بوغ لانستون تي هذا بالنسبة لانستون pour l'instant T1. إذا بغينا نديرو l'instant T3. T3. T4 plutôt. هذا بالنسبة لنا. Donc V à l'instant 4 est égal à M. اش كنقصدو به؟ M4 moins 1 شحال هي؟ M M3 وهنا M4 plus 1 غنديرو ليه هي M5 sur toujours كنلقاو deux taux. Donc V4 est égal à l'instant T4. بالنسبة لنا هنايا لا ديستونس شحال هنايا؟ M5 M5 M3 نديرو 9 moins 3,5 هي شحال؟ هي 5,5 10 puissance moins 2. مفهومة؟ كنديرو هادي ناقص هادي. داكور؟ غادي يقولك شوف هنا علاش ما درتيش هنا ناقص. دونك هنا كنمشيو للزيرو كنمشيو هنا بحال هكا موان زيرو كنديرو لا 100. بالنسبة لينا دو طو تيغالا 120 راه خدمنا قبيله تيغالا 12 10 puissance moins 2. Donc la simplification est égale à 5,5 sur 12. Et pour faire les calculs, si vous faites bien vos calculs, غادي تلقاو اسيدي تيغالا 0,458 mètres par seconde moins 1. D'accord. هذا بالنسبة للكالكول ديالنا. تقدر حتى هنا تماجيري 0,46 مثلا. Donc on a une remarque. Si la vitesse augmente, on dit que le mouvement est accéléré. Donc il y a la vitesse تطلع au cours du temps. كتكون هنا مثلا هنا مثلا موفمون مثلا ناخذ موفمون هاديك كانت هنا في تيغالا مثلا 40 مثلا كيلومتر بار اور وهنا طلعنا وجيت لهنا ولات هنا 70 ولا 100 كيلومتر بار اور. هنا اش غتكون هنا كنقولو هنا بان الموفمون إلي accéléré. D'accord. Si la vitesse diminue, on dit que le mouvement est retardé. هنا العكس باش كيكون هنا un mouvement كيكون هنا مثلا 100 V est égal à 100 km par heure. هنا كتوصل من هنا كتوصل لي هنا 60 km par heure وهنا كيمشي وكيوصل لي 40 km par heure. هنا كنقولوا بان هنا لا فيتاس il diminue de valeur, la valeur ديالها كتديميني. On dit que le mouvement il est retardé يعني متباطئ. نعم هنا كيكون اكسيليري يعني متسارع هنا متباطئ. كنقولوا هنا بان الحركه هنا في هذه الحاله كنكون الحركه متسارعه باش كنقولوا الموفمون الي اكسيليري. وفي لو كاجوج كنقولوا بان الحركه متثاقله. نعم بالنسبه لا فالور دو لا فيتاس
la vitesse, le vecteur vitesse. نحاول ندوزو على لا بارتي ديال الفيكتور فيتاس. دونك الفيكتور فيتاس ماشي تشوفوا الفيكتور غادي تخلعوا. لا فيتاس راه بحال عنده لي كاركتيرستيك بحال لي كاركتيرستيك ماتيماتيك ديال نامبورت كيل فيكتور. عنده لي كاتر هما l'origine, le sens, la direction et le module. Pour l'origine هو la position du point M. Maintenant, on a un point M. Regardez bien. Un point M. Point M. هنا كناخدو M. مثلا M0, M1, M2. La position ديال هذا le point. هنا في هذا le point M, il est en mouvement. كان هنا في هذه البوزيسيون ورجع في هذه البوزيسيون هذا وفي هذا في التروزيام بوزيسيون. حنا كنهضروا على لو فيكتور فيتاس في لوريجين ديالو هو لوريجين ديال الفيتاس في نابورت كيل بوان. مثلا في لو بوان ام 0 ناخذوا الفيتاس غادي تكون هكذا. دونك الاصل ديال الفيتاس الفيكتور هو لوريجين ديال هو لو بوان ام. لوريجين ديالو هو لو بوان ام. البوان فاش كناخذوا في ذاك لو طون في ذاك لانستون تي فاش كيكون عندنا لو موفمون. داكور. بالنسبه لو سونس لو سونس الي مثلا فاش كيكون عندنا لو موفمون كيكون هكذا هذا هو لو سونس ديال لو موفمون. دونك الفيتاس غادي يكون عنده لو ميم سونس. الا كان عندنا الفيتاس في هاد الجهه دونك لو موفمون الي دون سو سونس دونك لا فيتاس غادي يكون في هاد الجهه. داكور. في غادي يكون في هاد الجهه. Donc, quand on a le sens du vecteur vitesse, il est du même sens que celui du mouvement. La direction qui est tangente à la trajectoire. Quand on dit une masse, quand on dit tangente, il a le mouvement rectiligne qui est بحال هذا الشكل هذا. هذه هي لا تراجيكتور هو كيكون لاصق فيه النيس. ولكن إذا كان عندنا موفمون مثلا في لو كا ديال ان موفمون curviligne ولا circulaire كيكون عندنا هكا. دونك بالنسبه لو بوين ام في هذه الحاله اذا كي غادي يكون هذا هو السونتر مثلا بالنسبه للموفمون سيركولير كيكون طونجون يعني il marque une perpendiculaire au rayon. صافي. هذا هو ار ديالو عندنا الموفمون. دونك هذا كيكون عندنا في مثلا هذا الموفمون بوان ام هذا ام 0 هذه في 0 مثلا في بغينا في 1 في هذه لا بوزيسيون هذه في لو بوان ام 1. دونك في كي غادي تكون اول حاجه كنديرو هذه هذا كنرسمو وكنديرو لا بيربونديكولير ديالها كتكون هكذا. داكور. هذه هي شكون ابيل في 1. دونك لو فيكتور فيتاس هنا il est toujours il est tangent يعني ما ماس لهاد لا تراجيكتوار. لا تراجيكتوار هي دي هو كيكون ما ماس غير لاصق فيها وحدي ليها. نعم. بالنسبه للموديل الموديل هو كنعتبرو هنا هو لا فالور ديال الفيتاس. مثلا هنا كانت هنا في تيغال 30 كناخدو الموديل داك اللي كنحترمو كناخدو واحد ليشيل مثلا كنعتبرو مثلا كناخدو على حساب القيمه ديال ديك لا فالور اللي عندنا في لا فيتاس وكنرسمو الفيكتور فيتاس. دونك هنا الا كان الفيكتور هنا كيكون متسارع مثلا كيكون عندنا لا فيتاس هذا الفيكتور هنا ماشي هو هذا هنا. علاش هذا غادي يكون عنده اون فالور هذا غادي يكون عنده اون فالور. دونك سي نورمال دافوار ديك لو موديل هو بحال قلتي لانتونسيتي ديك القيمه ديالو لا فالور. ديك لا فالور كنعتبرو على حساب ديك القيمه اللي عندنا. On verra un exemple. غناخدو دوز اكزومبل في لو كا ديال الموفمون ريكتيلين ونشوفوا الحاله الاخرى ديال الحاله ديال ان موفمون سيركولير. دونك في لو كا دان موفمون ريكتيلين غادي نشوفوا قالك ريبريزونتي في 1 اون بوين ام 1 هادي عطانا واحد لونجسترومون هو هذا اي في 4 اون بوين ام 4 sachant que on a V1 est égal à la valeur ديالها 0,2 mètres par seconde et V4 est égal à 0,4 mètres par seconde. Donc on va voir عندنا واحد ليشيل دونك خصنا نحترموا هاد ليشيل. دونك ليشيل ديالنا هو 1 سنتيمتر كوريسبون à 0,1 mètres par seconde. Donc غناخدو بالنسبه لينا V1 au point M1. Donc l'origine ديالو هو غادي يكون هو هاد لو بوين هذا. دونك هنا عندنا ان موفمون
باش تعرفوا شنو كاين. هنا سي ان موفمون ريكتيلين راه كيبان لكم لي سو فورم دون دروات. هادي سي اون دروات، انا نعتبرها اون دروات. دونك لو سونس هذا هو لو موفمون ديالنا. بالنسبه لينا عطانا لا فالور ديالو، دونك لو فيكتور فيتاس. بالنسبه لو سونس هنا غنحددو نختارو ان سونس دو موفمون. دونك لو سونس دو موفمون هو هذا، لو سونس دو موفمون. داكور. دونك il faut choisir le sens du mouvement. اذا منحى ديال الحركه هو غادي ليك تجي. دونك كما قلنا في هاد لي كاركتيرستيك لوريجين ديالو غادي يكون في داك لو بوين مادام اخترنا ام 1. دونك لوريجين ديالو غادي يكون في البوين ام 1. لو سونس غادي يكون هادشي يكون هاد الجهه. علاش؟ لان لو سونس دو موفمون كاين هاد الجهه. وكنقولوا بان لا فيتاس عنده لو سونس لو ميم سونس que le sens du mouvement. Donc غادي يكون في هاد الجهه. دونك غنختاروا شنو اخر لا ديريكسيون. puisque c'est une عندنا une trajectoire هنا ريكتيلين. دونك غادي يكون هو هذيك لا تراجيكتوار انفينيتيلين ديال داك الموفمون ديال هاد الحركه هذه. اش بقى لنا؟ بقى لنا الموديل عطاه لنا هو هذا. عندنا في 1 تيكال 0.2 متر بار سكوند. دونك 1 سنتيمتر تيكال 0.2. دونك شحال تعطينا 0.2 متر؟ تعطينا 2 سنتيمتر. دونك غناخدو 2 سنتيمتر. دونك سي سا سي 1 سنتيمتر. ثم تحترموا داك تاخدو 1 سنتيمتر. دونك غتاخدو 2 سنتيمتر هنا. دونك هنا غناخدو هنا في باش كنسميو هذا سا سي في 1. داكور. دونك وعطانا ماشي غير في 1، قالك في لو بوين ام 4 عاوتاني ام 4 تاكو تيكال 0.4. دونك الا بغينا نديرو نحترمو هادي الشيء تعطينا 0.4 متر بار سكوند. سا كوريسبون ا 4 سنتيمتر. نحاولو نديرو 4 سنتيمتر. دونك لوريجين هو هذا. لو سونس دو موفمون غادي يكون في هاد الجهه. دونك غنختارو ناخدو 1. دونك 1 2 3 4. دونك غادي يكون هذا هو لو سونس. دونك هو في 4. D'accord. Donc on a une remarque. Dans un mouvement rectiligne, la trajectoire de belle ne change pas. Donc un mouvement rectiligne, دائما la trajectoire يعني ديك la droite ديالو هي la direction ne change jamais في le cas d'un mouvement rectiligne. Donc, et on passe le mouvement, le cas d'un mouvement circulaire. Donc, dans le cas d'un mouvement circulaire, ou la curviligne, c'est très bien la même chose. Dans l'enregistrement, on a la position du point M, plusieurs positions. La position, on a la trajectoire qui est circulaire دايره. دونك عندنا بالنسبه لينا كنسيدرو لونجسترومون سيون هو هذا اللي عندنا هنايا. دونك ريبريزونتي في 1 اون بوين ام 1. فين هي ام 1؟ ها هي يا سيدي ها ام 1 اي في 4 au point ام 4. sachant que V1 et V4 est égal à 0,6 mètres par seconde. Donc عطانا واحد الشيء هنا هو 3 متر 3 سنتيمتر correspond à 0,6 mètres par seconde. Donc هادو راه فاسي عندنا ليشيل تري فاسيل غادي نقدروا نبريزونطيو هنايا. دونك عندنا هاد لا فالور ديال الفيتاس غادي نقدروا غتمثل لنا 3 سنتيمتر. دونك حنا المشكل كي داير خصنا كي غنديروا ليه هنا بالنسبه للموفمون سيركيلير كيما قلت لكم قبيله. عندنا هنا غنديروا هاد لو غايون ياك وغادي نديرو لا تراجيكتور لا فيكتور فيتاس غادي يكون بحال هاد الشكل. غادي يكون كي داير غادي يكون بيربونديكولير. غادي كيعطينا هنا شحال غادي يعطينا قلنا 3 سنتيمتر. غادي تكون بحال هاد الشكل. دونك 1 سنتيمتر 2 اي 3. دونك غادي نقولو هذا شكون هذا سا سي في 1. داكور. بالنسبه ل في 2 V4. V4 il a la même valeur. D'accord. Donc غادي ناخدو V4 هي هادي. شوفوا معايا مزيان. وغادي بيان. غادي نديرو حتى هنا لا لوغايون ديالنا وغادي نديرو لا دروات هنا. هذا غادي يكون فيكتور فيتاس غادي يكون كي غادي يكون
غادي يكون بيربونديكولار. دونك غادي ياخد هنا في 1 هذا سنتيمتر، ها 2 سنتيمتر وها 3 سنتيمتر. هذا اش غنسميوه هو في فيكتور في 4. اش كتلاحظوا هنا بالنسبه لينا في داك الموفمون اللي شفنا ديال الموفمون ريكتيلين، قلنا عندنا لا تراجيكتوار هنا كيحافظ عليه، بينما بالنسبه لفيكتور فيتاس لا ديريكسيون ديالو كي دايره كتكون مختلفه كتشونجا. كان هنا غادي يكون هكذا في هذا البوان 4 غادي يكون هنا، بوان 6 الا بغينا نروبريزونتيه غادي يكون هكذا. دونك يشونج، ولكن شكون كتبقى كونستونت هنا؟ كتبقى الا كان بحال هنا عندنا، الا كان عندنا يونيفورم، دابا نشوفوه من بعد، اذا كان عندنا الموفمون يونيفورم كنلقاو بان هاد في كتبقى لا ميم. شكون اللي كيتغير؟ غير داك الفيكتور في اللي كيتغير. داكور. بقات لنا لا ديرنيير بارتي هنا بالنسبه للشابيتر هذا، غنشوفو نديرو واحد الدراسه ديال دو موفمون un peu bien détaillé. Il y a le mouvement rectiligne uniforme et le mouvement circulaire uniforme.